What it do, baby? What do you do? What's up? What's up? First episode. Finally. شحال عندنا احنا نهضروا على البودكاست؟ Shit. بمونس Months. ماشي توصل شي معناتها احنا وي orphan يعني بصح you know this shit takes time this shit. Yeah. ما تسناهاش كي تقول like someone is making a podcast يقعد 6 موا تقول why will he يقعد 6 موا بصح ما تفهم علاش. من بعد كي احنا ما كناش فاهمين بعد كي بدات تشوف equipment بدات نشوفوا the sound system and everything. It takes time. But we got this shit done. We started the Algerian muscle bros are fucking here. Here to Algerian stay. muscle bros. Yeah. Just to clarify, this shit فيها لاتاي ماشي زعما قاعدين نشربوا في الماء. Because اللي راهم يسمعوا فينا we're drinking 2 beverages. 2 beverages. أنا نشرب في الأتاي وأنا نشرب قهوة. وهو يشرب في القهوة because it's coffee addicted. باسكو خممنا فيها من قبل قلنا we can just fill them with water. Cheap ass motherfucker. ونلعبوها بلي كانوا يشربوا فيها عفسة like whatever it is a beverage. بصح no it's real coffee. Anyways. Let's start with an introduction. نبداو باسكو maybe كاين اللي يعرفونا من انستغرام كاين اللي ما يعرفونا. شكون احنا؟ شكون انت؟ انا شكون؟ ابدا بيك You're holding the cup. I'm holding the cup. One عبد الرحمن one cup. two cups and 2 mics. That's a video I would want to watch. Okay, you don't want to watch it, trust me. You would. You would. المهم. ابدا. Who are you? أنا خلينا نسقسيك زعما interview. Okay, interview. Who are you actually? Who are you? شكون أنت؟ منين جيت؟ Actually صار منين جيت؟ قول منين جيت. So en gros, my name is عبد الرحمن. My Instagram is عبد الرحمن ناصري. So منين جيت؟ I actually come from تيارت اللي ما يبالهمش. So كيفاش بدأت؟ كيفاش حتى وصلت لهنا أبري؟ I started من صغري وانا نونطريني بديت like since the age of 4 بابا دخلني ندير جودو ومن بعد سبور حتى لحقت الباري بيلدينغ في الصيف تاع 2016 من تما I decided that I wanna live بالسبور بالباري بيلدينغ whatever لازم تكون من جهة الفتنس so I started من بعد جبت الباك تاعي جيت لألجي رحت القليعة it doesn't matter قريت 3 سنين تما جبت لا ليسونس تاعي and now I'm a full-time online coach / personal coach / co-host هنا في البودكاست / wherever is gonna be in the future and من 2016 لدوكا when I'm training I'm cultivating knowledge experience doing mistakes the whole thing so basically this is who I am اسكو قلت شكون انا ما قلتش كاع شكون قلت بنت عبد الرحمن مديت السي في تاعك شنو مديت السي في تاعي مليحه فهمنا شكون بصح فهمتوا ابري who the fuck is this dude اونغو جا متيارد يدير السبور راهو كوتش والحمد لله هذه هي look who the fuck am I my name is Kareem my Instagram is coached by Kareem coached by Kareem نبلهم بلي باينه لازم نزيدوا عليها لا روح في باش نديك في خاطرك coached by Kareem فرحت شحال ندير سبور بيسيكلي انا زدت ندير سبور بديت درت مارشال ارتس درت الاتليتيزم بعد درت باسكت 10 years of basketball like I spent my whole basically بورسيون كبيره من حياتي ندير باسكت ومن بعد كيف بديت في الويت تريننغ صارت لي بليسور في لاشوفي تماك فهمت باللي لازم نونفورسي لي طوندون تاعي نونفورسي لي مسكول تاعي باش ما نتبليساش تما اكشلي بديت ويت تريننغ باش نولي بيتر اثليت ومن بعد تعرف كي تبدا تونطريني you fall in love with the process شغل تشوف روحك get bigger veins ومنها okay this shit is cool ومن بعد شغل بديت نديرها like a part time thing like كنت مازال نلعب باسكت So كنت ندير مسكولاسيون like 2 times 3 times a week nothing serious ونروح ندير بايسبس ندير some chest وكي نقول بايسبس يسمى تسوات بايسبس the CT Fletcher workout هذاك هو لا يسمى لما خرجت يديك ما تحسهمش ما نطرينيش ومن بعد ما نروحش في الديتيلز مع ليكيب والصرا تماك you know the situation في ليزيكيب في الجزائر لا ماشي فوت واحد ما يقيم السبور هذاك الله قال فير شغل شفت بلي ما راح anywhere وانا في راسي كنت حاب نولي برو باسكتبول بلاير تسمى كي شفت بلي مايش راح تكون هكذاك قلت فوك نبداو let's see what this bodybuilding thing فيها
some UK shit. Yeah. ومن بعد بديت نشوف اوسكو باري بيلدرز بدي fell in love with the process. تسمى I've been training seriously بالك من 2013 انا طالع seriously. Yeah. And واش راني ندير بعدا you know تبدا you fall in love with the training بعد تقول انا بكري نحب ندير حاجه في السبور كيما قلت انت حبيت تعيش بالسبور انا بس ما كنتش بالي وشنا الله من بعد كي ما جبتش الباك تاعي شغل الناس استزعت منها كل صوت فرات قلت هذيك هي سي لا شونس تاعي باش نخرج in the real world ونبدا نكسبيريمونتي واش راني حاب انايا تماك بون خدمت في الشونطي خدمت في حانوت خدمتهم كاع درتهم كاع ومن بعد باش واحد صاحبي قال لي علاه ما تكونش كوتش قال لي خصك من بكري انت تورينا انت تجيب لنا بروغرام انت تكوريجينا قلت يا شو جيف ات تراي بديت نخدم في الصاله غادي كاع الناس اذا ما يحبوا يكونوا دي كوتش عندهم بالك ديبلوم وما عندهمش كيف يبدا روح للصاله كون كوتش تاع صاله هذه لايك ذا فيرست ثينغ ايزيست ثينغ يو كان دو تبدا تولي كوتش تاع صاله كوتشيت في نوميروس جيم بين كوتشين بالك من 2016 وانا كوتشي في فيصل كي تكوتشي في فيصل راح تكوتشي بزاف الناس راح تشوف بزاف ديك بليزيور كا هكذا تعرف لي بروبليم يتعاودوا توي تعرف كومون ريزود لي بروبليم بيسيكلي هذه هي ومن بعد ان 2019 2020 هكذاك بديت وليت ان اونلاين كوتش سلاش بيرسونال ترينر اسمها بيسيكلي نديرو ذا سيم ثينغ تلاقينا at this point at this point هكذا we share the same passion the same fucked up sense of humor so it's a match made in heaven ومن بعد هذيك هي we are personal trainers we do what we love and look how we start this podcast we are starting this podcast we think it's good we know it's going to be big it's going to lead us to more opportunities in the future this podcast شغل it's been a long time وانا وكريم are excited about it لازم نهضروا شويه بالدرجه باسكو لازم نصوروا هنا هذه باش نتفاهموا ماشي زعما حنا نسيو نكونوا حنا نهضروا هكذا بون اللي ما على بالهمش انا وكريم are roommates تما ديجا في الدار كي نكونوا نورمال في النورمال ستيت تاعنا نهضروا بالانجلي we speak English ماشي انا نزيدوا عليها shit is normal to us بصح راح نسيو نهضروا اكثر بالعربيه باسكو البيو تاع البودكاست هذا سي نفيدوكم شايف شغل انا كي نهضر سواء تضحك معايا سواء تعلم حاجه جديده like whatever المهم you gain something من البودكاست هذا مانيش نديرو غير باش نديرو ماشي باش تقول نهضروا انجلي ما تفهموش ولا تسمى حنا راح يكون خلوطه تاع انجلي فرونسي عربيه ما نسيو نكونوا عربيه اكثر باسكو هذه اللي يفهموها الناس كامل صح هذيك وهذا اي ثينك نورمالمون ذا فيرست بودكاست فيتنس بودكاست في الجزائر اذا مانيش غلط نورماليا ما كاش في اذر فيتنس بودكاست في الجزائر ما كاش واحد اخر تما وي ار جلاد تو بي ذا فيرست و اونتر بارونتيز ساعفونا شويه باسكو هذا وين انا نبداو هذه الاولى ذا كواليتي راح تطلع وي ويل نو وات وي ار دوينغ مع الوقت باسكو ليترالي انا نخمم واش جيب هذه دير هذه ايا فازي لوجيسيال هذا ان جو جست دو ات ورانا تاكلين على الفيدباك تاعكم تسمى انتم راكم تشوفوا تقولوا لنا هاي واش خاص لو كان درتوا هذه هكذا كون درتوا هذه هكذا واش راكم حابين تشوفوا وبيان سور مع الوقت مانيش حابين نكونوا هنا غير فيتنس راح تانيت نهضروا على كلش تسمى هي موستلي على الفيتنس باسكو حنا داخلين فيتنس باينه ذا موسل بروز مي ما راحش تبقى غير 100% فيتنس بالك ندخلوا فيها شويه انتربرونيا شويه سيلف ديفلوبمنت شويه كونتنت كرييتينغ وات شويه some funny shit شغل حنا نقعدوا ساعه نهضروا غير جوكس نهضروا مع هذا معنا المهم diversify this thing مانيش حابين من بعد يكون غير فيتنس بودكاست انا حابين يكون ان everyday بودكاست اللي كاع الناس يقدروا يسمعوا ومن بالك من بعد واحد ما يكونش باك انتريسي بالفيتنس ماشي انتريسي بالبودي بيلدينغ بالك يسمعنا نهضروا على حاجه اخرى ينفيستي وقت ويسي يتعلم فيتنس ويدخل في هذا تسمى ماذا بينا كاع الناس يسمعوه كاع الناس يستفادوا بصح هكذاك لو كان نرجعوا لبوينت 1 مازال ما هضرناش على شكون احنا طاحت ورقه البوينت 1 لا البوينت 1 قلنا مهم وي انتروديوس اور سيلفز حنا هضرنا على الباك جراوند تاعنا بصح ما هضرناش على شكون احنا بيزيكلي احنا تو كوتشز
احنا دو كوتش. This is it. We هذا are ما two كان. coaches. We are roommates, and if anybody cares about this thing, هذا ما كان. nobody. ومن بعد شو like second podcast شو نديرو Q&A. Yeah. نتوما ask us واش راكم حابين This تعرفوا. is good. شو peu importe وين راكم تسمعونا what platform راكم تسمعونا ولا تشوفونا if it's on YouTube ولا if it's on other podcast platforms. اكتبوا لنا واش راكم حابين. كومنتار، اكتبوا لنا what can we improve. اكتبوا لنا questions stand for the second episode. قولوا لنا ولا you can either تكومنتي ولا هنا ماذا بينا تكومنتي ولا هنا. you can also تكومنتي في البيج تاع البودكاست، تبعتوا لنا DMs whatever let us know. المهم قولوا لنا واش راكم حابين. قولوا لنا واش راكم حابين، قولوا لنا questions راكم حابين نجاوبوا عليهم. like go free. anything fitness related ولا لا. go balls deep روحوا كلش. yeah go balls deep whatever. just ask us. Parce que again this podcast is for us كتر من اللي ليكم. yeah this podcast راهو ليكم كتر من اللي راهو لينا. so you tell us what to do next. exactly. وحنا امبوسيبل نكونوا بارفي من النهار الاول. تسمح نتعلموا راح نلقاو نقولوا the perfect combination مع الوقت. yeah شغل exactly شغل كيما صارت لنا مع الكوتشنج. بس كما انا I started coaching the same way. no it's a little bit different. did coaching بالpersonal coaching actually. من بعد دوكا I'm doing both personal and in coach في une salle en gardien. so هي الصح in anything you want to do. pro tip number 1 ابدأ باللي عندك في يدك. ابدأ باللي عندك في يدك. واش عندك واش راك حاب دير. شوف لي زوتي اللي قدامك الولا ابدا بهم. بعد مع الوقت تبان لك. تما انا مع لونطرينمون بديت وحدي. بعد مع الوقت بديت نعرف ناس في يوتيوب، ناس في الانترنت، ناس برا. زيد في الكوتشينغ بديت نكوتشي. من بعد بديت نتعلم، بديت نتلاقى بدي كوتش صحابي، نشوف دي كوتش سور انترنت. البودكاست از ذا سيم. رانا ليترلي بلونجينا في البودكاست هذا. من بعد دوكا بديت نعرف لايك channels في يوتيوب، بديت نعرف ways people resources. تما just ابدا بواش عندك. من بعد ربي يبين لك the rest. ابدا برك. حنا that's one thing about us. وبين زوج we share this thing تاع ماشي نستغموا على بالنا كلش حيصرا ولا على بالنا كاع واش نديرو. على بالنا واش انا حابين نديرو بصح ما على بالناش كيف نديروها. بالك تسمى واش نديرو نصدموا مع الاول بواش عندنا لي ريسورس الصغار اللي عندنا نصدموا بهم. ومن بعد تبان لنا مع الوقت. باسكو لو كان ما تبلونجيش ما ديرش هذاك البروميي با مع الاول جامي راح تبدا. لو كان تحوس بيرفكسيوني كلش مع الاول جامي راح تبدا. تسمى هذه هي. you cannot be perfect في البداية. impossible. لا ميسكولاسيون ما تقدرش تدخل النهار الاول ترفد 100 كيلو في الكوشي. it's a process. تبدا بالعقل وراك تطلع فيه. وانا this is the thing I believe in. انا بون لي ما لو بو نعرفوا على الفيتنس ما تعلمتوش باسكو قريت فورماسيون ولا قريت كتابات. تعلمتو باسكو غلطت وتعلمت من الغلطات تاعي. تسمى اون غرو درت كاع الغلطات اللي راكو ديروا فيهم ولا راح ديروهم ولا نابورت كال هيومان دارهم في الفيتنس. كاع درتهم ودو كاع بعد تعلمت منهم. تسمى لو كان ما غلط ما فونسيتش وما غلطش مانيش تعلمت. صح. ومام دوكا في راني دوك نهضروا على بريباراسيون درتها في البودي بيلدينغ. داير بريباراسيون بور اون كومبيتيسيون. بعد بون ما جاتش دوك نهضروا عليها شويه. مي تماك غلط درت بزاف غلطات اللي دوكا تعلمت منهم باش بروشين فوا ما نغلطهمش. وانا شو ام جريتفول راني فرحان كي غلطت هكذا. اون كيكو سورت نحوس نغلط نحوس نبلونجي ونغلط باسكو انا باغي نتعلم من بعدها. هذه هي. ما تحوسوش دائما بيرفكسيوني كلش باسكو امبوسيبل نكونوا بارفي. ديروا البروميي با برك ومن بعد تبان. بعد تبان يبداو يبانوا واش لازم تكوريجيو. هذه هي. the pro tip number 1 ابدا. من بعد do the steps اللي راهم باينين لك قدامك. ومن بعد مع اللي the more steps you do the more steps راح يبانوا لك. اكزاكتلي هذه هي. ايزي. كان ما دير والو تقعد حابس بلاستيك تسيت بيرفكسيوني على فايس ما راهمش ميم با عندك. بصح كي دير لو با هذاك بالك تبان لك طريقه اخرى تبان لك عفسه جديده. تسمى المهم just go just do it. just do it. Mikey just do it. I don't think it'll be bad. Where's my check? Anyways. Now I think we should talk about fitness وكورونا مع الوقت دوكا كي غير كيما عاودوا غلقوا لي صال for the third time I think. هذه the third time من 2020. ملي بدات كورونا الكونفينمون الاول هذاك تاع مارس بعد عاودوا غلقوا فتحوا. اوكي.
الفيتنس في الجزائر كان ماشي كان has been a little shaky شوي ما كانش ستابل من بداية الكورونا هذه. بون ما راحش ندخلوا في كوتي بوليتيك زعما نقولوا كيف الدوله لازم تجي وكلش حنا ما نهضروش نعرفوا حنايا شغل لو ديرني روندوا وين ستاتيستيكمون بارون الناس مرضت بزاف سي لي صال وهما الاولين اللي يتغلقوا هما الاولين اللي يعسوهم. ما نجي نقولوا لازم يفتحوا لازم يديروا باسكو ميم حنايا انا وانت رانا نيفيتي يا اخو شغل ماذا بينا وكان ماذا بينا نقعدوا السمانه باسكو راهي شويه دونجو الحاله يا با دو بلاص في زوبيتو يا البروبليم تاع الاكسجين هذه راهي ربي يشافي الناس اللي صار الناس تموت ربي يصبر لي فامي هذوك ما يسهله. ميم حنا حابين نيفيتو نقولوا نكون كونتاكت مع الناس بزاف باسكو ما يشكر الحاله مي فو با كاشي باللي لي صال هادو اللي غلقوهم يزون ما يجي لا سيتواسيون باسكو ميم من بعد نشوف كونفيرمون الاول باش كونفيرمون بروميير فوا كي غلقوا دوزيام فوا كي غلقوا تسقمت الحاله فتحوا بزاف plusieurs on va dire plusieurs départements فتحوا غير لي صال دو سبور اللي ما فتحوش on va dire quelque sorte نساوهم خلاهم الاخرين وهي بون هي باش نتفاهموا الفيزيكال هيلث لا سونتي فيزيك عندها اون ريلاسيون ديريكت مع ليمونيتي ديريكت شغل ماشي تما كي تكون تونطريني كي يكون عندك يو دو ذا هول ثينغ يور اكتيف السيستم ايمونيتير تاعك يكون خير تما وي ويش لو كان الناس عندها بلاصه وين دير سبور عندها بلاصه وين دير سبور ولا نوباش كو فوالا ماشي كاش ما كاش غير الصاله كيما دوك انا وانت كانوا نونطريني برا اللي يسوي في لي ريزو سوسيو تاعي راني نتلاوح برا راني بيسيكلي هومليس راني ندير كايستينيكس نروح للستاد نجري مي تانيت ماهوش يسهلوا باسكو يغلقوا لي بارك يغلقوا البحر يغلقوا هادي بون اتس اندرستاندبل تسمى لا سيتوياسيون راهي شويه سافا با تسمى لازم يديروا دي ميزور ان بو ستريكت باش يكونترولي لا سيتوياسيون باش ينقصوا المينيموم تاع لي كا والكونتاكت هذاك مي كيما قال عبد الرحمن لاكتيفيتي فيزيك وتكون اكتيف فيزيكمون عندها ريلاسيون ديريكت مع السيستم ايمونيتير تاعك تسمى راح تقوي المناعه تاعك وراح تخليك باش نقولوا ما يقيسكش ما راح يكون عندك موان شونس باش يقيسك المرض هذا ولا يافيكتي لا سونتي تاعك فوالا هذه بصح دوكا حنا ماش نقدروا نكونطريو الدوله ولا سي نورمال نتبعوا واش تقول مي واش نقدروا نديروا سي كون كونتروليو رواحنا حنا واش نمعني بهذه الهضره سي كو تونطريني بالشيء اللي عندك فوالا كريم يونطري يخرج يونطريني برا انا بون هنا ما راه يمشي واحد ما كاش ميم با يمشي ولا يدير ستات فوالا وليت نوض صباح بكري نمشي ندير اون مارش صباح اني عندي هنا الحمد لله عندي اون تيراس في الدار راني نونطريني في لا تيراس باش عندي دوين باري ويت اللي عنده بارفيكس في الدار يدير لا بارفيكس اذا عندك لي زالتير خدم بلي زالتير عندك لي زيلاستيك وتان كاين اون انفينيتي دونطرينمون في الدار تلقاهم سور يوتيوب تلقاهم في الانترنت ومام كي تتلف كاع حكم السيرفات تاعك ولا الشورت تاعك ولا التوني سبورتيف تاعك وخرج برا تجري يا شو باسكلين ما وين نروحوا في الجزائر كاين دي زوندوا وين غولاتيفمون فارغين وين ما تلقاش غاشي بزاف تقدر تجري فيهم كاينين بوجي وخلاص بوجي بي اكتيف ليميتي ستريس تاعك مالغري كو سي دور وماشي سهله في لا سيتوياسيون هادي مي سي ترقد مليح سي تخدم في اسبي ودوخر اللي بالك راح ينفلونسي اون فادير لا موتيفاسيون تاعك ولا بيان اتر تاعك هكذاك حد يجي ميم سيستم ايمونيتير تاعك يولي خير يطلع باسكو تاع هضر كريم هذا العافيه مليحه واللي هي نقص ستريس تما دوكا مادام عندك الوقت خمم فاش هما الاكتيفيتيز اللي يقدروا ينقصوا لك في الستريس وخمم بواش عندك ماشي تقول او ماذا بي نروح البحر بصح مغالقين البحر از نوت ان اوبشن خليه على جهه بحر البحر واش تقدر يجيك اسكو سي اون مارش اسكو ان فوتينغ اسكو سي انترينمون في الدار اسكو يوغا ميديتاسيون نابورت كل شوز اللي تقدر ديرها دوكا ما تبداش تلقى في السبايب ولا تشوف واش ما عندكش اخي غنشوف كي بدا كونفينمون رحت يومين الاولين رحت للبحر دوزيام جو حوزوني جوردان قال لي روح واش حدير ما نحبس تماك حكمت الطوموبيل ما كون ما عنديش طوموبيل راني كملت نجري تماك تلقى كيف دير المهم بي اكتيف سو هذاك راح تحس روحك خير واحد ما من انت راح تولي مور سيلف كونشس باش تاكل خير باش ترقد خير باش تتحوس على زوت زاسبي
اللي راح يعاونوا ويامليرو لا سونتي تاعك. صح هذه هي. صح هذه هي. تسمى بي اكتيف. وبون انايا وكريم بوث وي ار نقدر نقولوا وي دو بودي بيلدينغ. صح دوكا ما نقدرش ندير لو بودي بيلدينغ كيما يلزم لي صال مغلوقين، انا نسحق لي ماشين نسحق لي بوا. اوكي على بالي بالكارديو سيستم كارديو فاسكولار راح يعاوني في البودي بيلدينغ تاعي. دونك لي صال مغلوقين جو بريفير ولا نقدر نطلع في سيستم كارديو فاسكولار تاعي الماكسيموم باش كي يعاودوا يفتحوا لي صال نعاود نرجع نونطريني ميسكولاسيون راح يكون عندي نكون في اميليوريت هذاك الكوتي اللي بالك ما كنتش تكونسونطري بزاف كي كنت تونطريني ميسكولاسيون. كي كنت نونطريني ميسكولاسيون كوتشي كذا منا كنت كارديو شغل داير ديرني مانيش عاطي له امبورطونس. دوكا مادام عندي الوقت واني قادر نطلع في الكارديو تاعي باش كي نعاود نرجع او موان نكون بروفيتيت من هذه البيريود ودرت كارديو ما خليهش يضيع. و يو كان دو وات شغل ذيس از وان ثينغ. انت يا باغ اكزومبل اي دون نو فور اكزامبل كريم يدير باسكت بروفيتي دوكا دير الدريلز تاعك تاع الباسكت ولا دير اي عفسه تعاونك في الباسكت تاعك. دير لي زونطرينمون تاع فيرتيكال جامب دير لي زونطرينمون تاع لا فيتاس whatever. تما واش راك تقول يفاريو يشونجيو لي سيستيم انرجيتيك اللي ممكن يخدموا فيه. اون غو واش كاين عندنا 3 سيستيم انرجيتيك الكور تاعنا يخدم فيهم. عندنا لانايروبي لاكتيك لانايروبي الاكتيك ولايروبي تاعنا. تسمى واش هادو كريم حنا في البودي بيلدينغ اللي نديرو الميسكولاسيون اوكي فوالا حنا نخدموا في لي دو سيستيم انرجيتيك بيسيكلي لانايروبي لي دو انايروبي الاكتيك ولاكتيك. واش هادو كريم الاكتيك و بون نسيت لو تاعهم مي كاين وحده وين يوتيليزيو لا كرياتين فوسفات تاع الكور تاعنا تسمى في لي زيفور كوري انتونس. وكاين الاخرين يوتيليزيو جلوكوز تاعنا وتاني تو اوكسيجين كيما باغ اكزومبل حنا كنريبيتيو هاي رابس زعما 15 20 رابس ولا. تسمى حنا في البودي بيلدينغ انا في الانايروبي دائما هذاك لو سيستيم ايروبيك ما نقدرش نيتيليزيو بزاف. ايوا بالعربيه لا هوائي ولا والهوائي كاين وين باش نخدموا الانرجي باش نخدموا الطاقه في الكور تاعنا. كاين دو سيستيم لا هوائيين يعني بلا الهواء الاول اللي بالكرياتين والدوزيام بالجلوكوز باش نديروا لاسيد لاكتيك. لاسيد لاكتيك هذاك نديفلوبو تاعنا. والدوزيام الهوائي اللي هو نستخدموا الاكسجين باش نبروديو والجلوكوز تاعنا ولا الفات باش نديروا الانرجي. تسمى هادو هما لي سيستيم. هذاك سي لونطريمون اتليتيك بيسيكلي راك تجري راك هذوك هما. هذا كما قال كريم راني جوست نترادوي واش قال. في الميسكيلاسيون جينيرالمون نخدموا بزاف بلي سيستيم انايروبيك يعني لا هوائيه. راك شايف هما اللي نكونسونطري عليهم بزاف في لا ميسكيلاسيون. الوغ دوكا نبروفيتيو ونخدموا السيستم الهوائي اللي هو الكارديو. كي يقول لك ندير كارديو تخدم اكثر السيستم الهوائي اللي يستخدم الاكسجين باش يخدم باش برودويزي الانرجي بزاف. تما دوكا كي تعاود كيما قلنا نديفلوبينا هذا لا كاباسيتي كارديو فاسكولار تاعنا نديفلوبيوها. كي تعاود تويل لاصاك تلقى روحك بيرفورمون خير. راح تلقى بالك باللي الهاي رابس هذوك اللي كنت يروح لك النفس كي توصل لهم راك توصل لهم خير وما عندكش بروبليم معاهم. تسمى راح يديفلوبيك من بعد في البودي بيلدينغ تاعك. ومام طون كيما يقولوا تشالنج جديد اللي تسمى مليحه باش تشالنج روحك تبدل. قال دائما راك هكذا ترفد ويت من لك دير عفسه جديده مليحه هكذاك تيستي روحك دون مانيير ديفيرونت هكذا سي بيان. وكيما قال لك عبد الرحمن خرم وشنو هو الشوا هنايا تقول حابس ما دير والو ولا برو اكتيفمون تحوس تروح دير عفسه. وهي شوف وهي كي تبدا دير عفسه بالك من هذيك العفسه تبان لك عفسه وحده اخرى. راك شايف انت تبدا دير كارديو من بعد تبان لك انا حاب نتعلم هاند ستاند مع باليش. كيما انا بانت لي هكذا بديت ندير كارديو نورمال حتى بانت لي قلت انا ما نديرش الدريلز تاع فوتبول هذوك فوتبول امريكان. دائما ملي كنت صغير نشوفهم يعجبني لونطريمون تاعهم. قلت نونطريني كيما هما موي دوك ندير دريلز تاع اجيليتي شونجمون ديريكسيون انا نديرهم هذو. تما عندي اتليتيك باك جراوند تما نقدر نديرهم. مي هذه حاجه بانت لي نديرها باسكو بديت ندير كارديو برا. فوالا هذه بديت ندير كارديو كما بانت ما كانتش كاع في البلانز هذه. تما ديريكت حبت تبان بان ديريكت بانت وحدها. تما هذه هي اجين نعاودوا نرجعوا للبرو تيب. ابدا من بعد ساهل ابدا بواش عندك من بعد يبانوا لك ستاف مع الدراري. This should be the title of the podcast. ابدا من بعد ساهل. Just start. ابدا برك ما تحوسش دير بالك. So
I think we covered pretty much شحال دايرين هكذاك الوقت دايرين like 25 minutes. Yeah, should be good. نقولوا نفيزيون ساعة. Yeah, نزيد هكذا 5 more minutes ولا whatever يبالنا من بعد. Yeah, we covered the good points, the basic points اللي حبينا نكوفريهم. Yeah. شتو قال شنو نقولوا احنا نتعلموا. شغل ماناش حابين تكون بيرفكت النهار الاول. على بالنا بلي احنا نغلطوا وعلى بالنا بلي نديروا هكذا، مي قد ما نديروا قد ما احنا بيرفكسيونيو روحنا قد ما نوليو خير. فوالا. ودي En plus, I think كريم agrees with me هنايا. راني حاب البودكاست هذا يبقى فيه واحد كيما نقولوا سونس تاع كيفاش يقولها راح يكون شويه سبونتاني مانيش حاب يكون سوبر هاي ايديتد وما على بالي شو لازم تبقى فيه هذيك تاع تحس بلي حنا زوج عباد كيما انت ولا انت ولا انتم اللي كنتم تسمعوا فينا جست وي ار توكين انا حاب شغل نكونوا بروش ليكم ما تحسش بلي هذه بخوت طالعه بزاف ومع بالي شو سوبر سوفيستيكي تبقى فيها هذاك السنس تاع ما نكثروش بزاف ايديتينغ تاع ناتورال شايف وما حنا اور بيست كونفرسيشنز يجوا هكذا سبونتينيوس هكذا من داك نهضروا هكذا حنا وي ار حنا هكذا من نهضروا سبونتينيوسلي نهضروا the best ideas اللي جاونا جاو هكذا بلا ما نباني فيه ولا ما نديروا والو. البودكاست هذا جا هكذا انا نحكي لكم البودكاست هذا كيفاش بدا ليدي كيفاش زادت. كنا like when we got to know each other من انستغرام مره الاولى عرفت كلمه انستغرام من بعد ولينا نتلاقاو هكذا من نقصروا وانا باصين من بعد ولينا في القصرات تاعنا we talk about some deep shit. شوف نضحكوا كان فيها التمسخير لازم حتى المكاش وكانوا فيها great ideas ونهضروا على الفتنس وعلى لونتربرونيا على المايند سيت whatever. من بعد اي ثينك هو اللي قال لي اسمع قال لي هذه تجي لو كان نديروها بودكاست تجي بزاف هايله. لايك فاكين رايت شغل تجي بزاف هايله لو كان كانوا عندنا كل كور توك زعما قاعدين في الطوموبيل مقابلين الله فاك تاع ميدسين هذيك لا ماشي ميدسين تاع الدروا هذيك ساعه هذه مقابلين لا فاك هذيك ونهضروا جست وات ايفر كابابا نتمسخروا ومن بعد نهضروا على سم سيريس شيت ومن بعد نهضروا على فيتنس بعد انتربرونيا من بعد طوموبيل شابه ومن بعد هكذا يسمى ايدياز و جست فلوين فوالا. من بعد من تما بدات شغل الايديا تاع البودكاست هذه واز بورن تما ات واز بورن ابوبري واحد اليير اجو هكذاك واحد العام من بعد جات كورونا جات باسكو سي تما فوالا جات كورونا اوكي كل واحد انا رجعت الديارات هو كان هنا كل واحد لايك هي دي ثينغ وتعرفوا مع لي صالغو حنا شغل كيكو صوت حنا في ميني شوماج شغل ما عندناش ما كناش فريمون نخدموا نونطرينيو هكذا يتسمى وي وير نوت ستيبل سيتي با ايفيدون شغل سيتي با اون بريوريتي تما دير بودكاست فوالا باش نديرو بودكاست سو وي وير سرفايفينغ ات ذات تايم شوي فوالا. ومن بعد كي عاودنا رجعنا لالجير رجعنا منا بدينا نهضروا على الايديا تاع البودكاست وثاني بدينا نهضروا على الايديا هذه تاع روميت اللي كانت في ريسانا we was like shit it would be awesome لو كانوا روميتس اكشن الامريكان باش شوفوا عفايس قال لي كنا نديروهم بداو از ان ايديا قبل هكذا اللي تبان بالك بعيده مي حنا كملنا اكزيكيوتيناها اون لا اكزيكيوتي مع الوقت صح تسمى ايرو ستارتس هنا ابليكيها في لا رياليتي ما على بالكش كيف راح تجي ما راحش تجي كما كانت في راسك مي راح تجي من بعد عفسه راح تجي من بعد دوك الحمد لله we have a great house by the way I love my house our house it's awesome our house دارنا anyways it's awesome مولا بيتي هذه نهضر عليها next podcast you know why البودكاست نهضر عليه مولا بيتي هذا so and بعد من تما we درنا like this room اللي رانا نديرو فيها البودكاست which is great باش تشوفوا شغل this is basically a room ما وديش هذا اتس روم سبير روم سبير روم هذا شغل نخدموا قضايا باش يديروا فيها بودكاست هذا شغل لايك جت اوسم جت ناتشورال لايتينغ مورانا ما تقدروش تشوفوا واذا ما مسحب اليوتيوب ما تقدروش تشوفوا بصح مش لازم تشوفوا ماشي لازم تشوفوا سنسور anyways and basically that's it I just lost my train of thought بصح معليش لازم يلوز يور ترين اوف ثوت بودكاست قاعد تصير لهم كاش واحد ما صرالوش لازم تصير لك المهم so صرات لي which is a great thing انا ندير بودكاست so basically الايدياز اللي كانوا عندنا من قبل اكزيكيوتينا اشرفوا باش قدرنا في كورونا it was just talking about it كنا just talking this would be great
هذاك واش كنا قادرين نديرو نهضروا بدينا مانيفيستيوها يا بالهضره شغل ات مانيفيست از هضره ومن بعد جينا الالجيز نهضرنا عليها سلو تيكين سمول ستيبس هذا يخدم منا انا نخدم منا هذا نلم منا الدراهم نلم منا الاخر تك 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 وحده في وحده now we are doing the podcast just as a thought قبل ما نتلاقى بعبد الرحمن كنت ديجا نسيفي ماني تو ليف تو رنت هنا في اجي وكنت عم بالي مع من وكنت عم بالي كنت حاب الروميت بيسيكلي اللي بالك نخدموا كيف وهكذا نخدموا في عفسه هكذا ما كانش باينه تسمى قبل ما نتلاقى بك كنت ديجا داير ماني سايد مخبيه بون انا واش داير ماني سايد باسكو ما كنتش نخدم هذاك الوقت انت اللي كنت تخدم لا باش تشوف لي ديجا هذه بدات من بكري ما من قبل ما تبدا تخدم كنت تخمم تقري باسكو كنت في لافاك تما في هذاك الوقت كان عندي كنت في لا ريزيدونس تاع لافاك يو كان توك اباوت ذس الخطره الجايه كاين بزاف لي زيتيديون اللي راهم في السيتواسيون تاع اللي بالك حابين يخرجوا حابين يديروا actually this is great idea نديروها بودكاست وحدها انت تهضر على يور اكسبيرينس في لا ريزيدونس يونيفرسيتير وانا نهضر على اكسبيرينس تاع خرج من القرايه واش دار فوالا that's awesome that would be great اقول شوفوا هاي بانت ايدي تاع النكست بودكاست just do it لو كان ما درناش هذا الابيزود ما تبانش اكزاكتلي anyways تما انا كنت نخمم باسكو قلت صح انا راح نكمل قرايتي ومن بعد this would mean بلي نرجع تيارت بصح انا مانيش حاب نرجع تيارت وان شاء الله ماش نرجع تيارت ونشوفو كنت تقول لي غير تيارت اللي ما نولي لهاش ماشي ما تولي لهاش بيان سور تولي ما توليش تو بي ذير وتقعد تماك وتخدم تماك those are my exact words ما كنتش حاب حياتك تكون في التيارت تماك لا فامي تاعك يتم I love them قريت تماك تربيت تماك على بالك بصاك حاب ديفلوبا بلايص اخرين حاب تلعب في شغل نخمم لبعيد ماشي نخمم عندني فيه سو كيما قلت له غير الحمد لله غير تيارت هذيك هي نو فاكين واي ما نرجعش وباي ذا واي جايز ماشي معناتها مانيش نقولوا باللي ما تقدرش تنجح تما وما تقدرش تنجح تما بصح باش تحط روحك باش تمد روحك لي ميور شانس باش تنجح لازم تكون في لو ميور انفيرونمون تقدر تكونوا بو امبورت كاباب لو كان باغ اكزومبل دار دومين ودوخر بالك تيارت ولا خير دومين اغريكولتور ونروح لتيارت تما خير اي هاف مور ريسورسز فوالا تما والناس اللي دارت ونجحت في الدومين وتعلم منهم مي حنا في الفيتنس لي غروند سال كاع راهم هنا لا كليونتيل تاعنا كاع راهي هنايا والناس ولا لي زاتليت اللي حابين يكونوا كيما هما ولا كيما انا وعبد الرحمن ماناش حابين نكونوا غير فيتنس ولا زعما انا حابين نديفلوباو زعما الانتربرونور بيزنس افينيوز تسمى انا حابين هنا نكوتوايو لي بيزنس مان اللي ناجحين اللي عندهم كيف داروا نهضروا معاهم وعندنا بزاف هكذا في هونغا الناس اللي نجحوا الناس اللي ناجحين والحمد لله فينونسيرمون عندهم راهم وين حابين نكونوا نتعلموا منهم نتعلموا من المايند سيت تاعهم دائما رانا نعشروهم الانرجي تاعهم دائما اوتور الانرجي هذيك بلا ما تفيق تعاونك باش ديفلوبي يزيد يدخل تنجح تسمى الانفيرونمون اي تري امبورطون لازم تكون فيه فريمون امبورطون وماشي معناتها باللي كي دوكا كيما راك في انفيرونمون ماشي مليح معناتها خلاص تكره فوالا باسكو كريم كان في انفيرونمون انا كنت في ان انفيرونمون توتالمون ديفيرون بين زوج ما كانوش اوبتيمال باش نلحق لوين راني مي again for the thousandth time دير واش تقدر دير عليه دوكا من بعد ربي يبين لك طرقان انت المهم ما تقعدش حابس باسكو لو مومون اللي تحبس فيه راح تبدا ترجع ونغير صحيت باسكو الدنيا كامله يتافونسي اذا ما تافونسي راح ترجع هذه هي توجور دير من بعد تبان من بعد نيكست ستيب حتى تلحق بالك وكيما دي قلتها في ستوري خطره هذه انا وين كنت ساكن انايا ما كاش نسمو الناس اللي بالك ديجا انا كنت ساكن جيت السول اللي دار سبور في حياته تسمى وين كمل في السبور وحب يدير عفسه به واحد فيهم ما دار سبور تماك تسمى باش تهضر على انكوراجمون ما كاش كاع يديك واحد ما فاهمش واش دير تسمى تماك واش درت انا جافي دو شوا سوا نحبس باسكو حاجه ما تموتيفيني باش نكمل ولا كي توي صعيبه ما حتى واحد ينكوراجيك سوا تغلق راسك تسمع واش حاب تسمع نتايا وتكمل تافونسي وتتعلم وقت تغلط وقت تعلم انا هكذا درت كيما دوكا ما عندناش لي زيكسكوز كاين دي فيديو يوتيوب كاين لا ميوزيك باغ اكزومبل حاجه سامبل هذه ماكش تسمع لونكوراجمون برا كاين دي فيديو دو موتيفاسيون كاين دي بودكاست وين تسمع الموتيفاسيون اسمع هذه كل يوم نوض الصباح اسمع بوزيتيفيتي
دوك بيسيكلي بوزيتيفيتي راهي في الكيتمان تاعك تقدر انت تكريها فوالا. هذه اكزاكتلي فكرتني كي بديت باسكو كي بديت ما كانش عندي ان انفيرونمون بون ديجا انا كي بديت تاع الصح بديت 2014 ندير ستريت ورك اوت هذاك الوقت ما كانش كاين ستريت ورك اوت بلوز او في الجزائر بالك ما كانش واحد ما كان يهضر يشوفوك ديرو وهذا ماشي نورمال ما يعرفوا واش يديروا كي نقول لواحد نقول لهم دي ستريت ولا كاليستينكس يقول لي حديد نقول له لا ما كانوش ما يعرفوا هذا القوات الخاصه فاهم سو تندير شغل في هذاك الوقت ليترلي ما كانش اللي كان يعرفوا سو لونتوراج تاعي كان الانترنت نهار كامل وانا مقابل الانترنت نشوف لي فيديو نسمع في الناس انا كريت لونتوراج تاعي سو اذا ما عندكش انتوراج مليح دوكا كيما دوك هذا البودكاست انا وكريم ولا اني فيتنس دود اللي يعجبك وشغل تفاهم معاه في لا فيلوزوفي تاعو ولا بو اسمع له دا كان بي لونتوراج تاعك بيدما لونتوراج فيزيك تاعك يتبدل ولا انت تبدلو راك شايف كيما حنا درك الحمد لله رانا اونتوري بناس اللي بارطاجيو لا ميم فيلوزوفي كيما حنا موتيفي كيما حنا وينك رايح just to be sure بلا يفيلمي some ghetto setup هنايا كيما كنا نقولوا حنا دوك رانا مع الناس اللي يبارطاجيو لا ميم فيلوزوفي كيما حنا موتيفي كيما حنايا بوزيتيف يعاونونا نعاونوهم كيما عبد الرحمن وين يفوكس اب نقول له وين يفوك اب يقول لي تما رانا هنا باش نعاونوا حنا نديفلوباو الحمد لله هذه ما كانتش عندنا قبل الحمد لله دوكا شغل وين يو لوك ات لونتوراج اللي عندنا دوكا الحمد بزاف هاي سواء هنا شوف في الدار ديجا راني مع كريم وير بوث لايك مايندد بينزوج نوضو بكري نرقدو بكري بينزوج وير بودي بيلدرز نديرو كوتشين دركا بيزيكلي طالقينها شويه باسكو وي نيدد شويه سي نورمال اتس بين مونس وحنا لايك نخدمو لايك اور فيسز اوف سبيشالي انا كنت في بريباراسيون تاع كومبيتيسيون كنت روبو الطرف تما دوكا ماذا بيا نطلق روحي شويه ما قالك مازال ما نقدرش نطلق روحي وانا من الجهه هذيك نخدم لايك واحد 12 14 باغ جور شاك جور ليتيرالمون شاك جور ابار الجمعه مي مان الجمعه كان عندي خدمه هنا في الدار دار ستاف شايف ما نحبسش لا انا لا انت تما ذيس از جود بصح ماشي معناتها ما نديرو والو بات قلت لك لونتوراج اللي رانا فيه بزاف هاي باسكو في الدار هدرت عليها في الخدمه الحمد لله اي هاف كامل صحابي تاع هنا الجي اللي كنت نعرفهم قبل ما ولاو هما دي كوتش قبل ما وليت انا كوتش دوكا ولينا كوتشي وكامل كيف لا مي وصل في الجزائر شايف وار بلايسين ومام تماك ماشي غير اللي في كوتش ولا اصحاب مام ذا جيم اونر از كول دود شغل مام هذاك وصاحبنا نتفاهموا معاه وكذاك الاونر تاع لاصال الجيرون تاع لاصال الجيرون تاع اللي يخدم لاصال كاع مام في البار كاين ذا هونغار بار تماك شارو ذا هونغار بار كاين تما مام هذوك اللي يخدموا تماك راهم صحابنا راه ما قداش شغل everybody is awesome there شايف we couldn't ask for a better environment to be in شغل كيف بالك نرجعوا دي زاني نور ما كنتش نستنى ما كنتش نيماجيني روحي وماني دوكا يا ومام لابخوف ندا شويت كي بديت تخدم في هونغا نتايا قال انت هو بدا يخدم في هونغا وكل سي بون جو الجي انا كنت مازال مانيش في الجي ماشي مانيش في الجي مازال مانيش هنايا تسمى في لاصال وين يخدم هو كنت ماذا بيا كون نجي تماك نكوتشي مي ما كانش باينه عفسه هكذا ما كانش باينه واش نخدم ومن بعد بلا ما نفيقوا وي ستاي اون كورس وي بيليفد درنا واش لازم علينا بانت اوبورتونيتي ودوك راني معاك كيف رانا نخدموا في ذا سيم جيم ودوك مزادوا بانوا بليزيوز اوبورتونيتي واحد اخرين تسمى اون غرو واش لازم تدوم بودكاست هذا بليف امن في روحك امن في زيد تاعك بصح من بعد مانيفيستيهم وخدم وديرهم اون اكسيون تسمى سي فري راك مامن راك داير لي زيدي كاع اون تيت من بعد لازم تخدمهم هذه هي ومن بعد يبانوا لك واش ديروا من بعد المهم ما تحبش وسي نورمال تكون خايف مي مالغي راك خايف مي اخدم دير ارمي روحك في الماء من بعد راح تلقى باللي تسنصو بعد هذه هي وعفسه واحده اخرى على البليف ماشي معناتها كو ماكش مامن 100% معناتها ما تجيكش في الديبي باسكو علاش كل ما دير حفايس ويصدقوا لك كل ما تولي تامن اكثر تولي عندك كونفيونس اكثر باللي عندك كونفيونس باللي كيودي ذيس شيت وركس راك فاهم باسكو انا في الديبي شغل تامن بصح من جهه خايف من جهه عندك واحد السوشيال بريشر ماكش
سي نورمال ما على بالناش شو نحن نروحوا ما راكش كيما نقولوا كالم شغل فيها شويه خوف فيها شويه اكسايتمنت بصح معليش جو هاد ات وود ستيل ورك من بعد كي تلقى بالك يا ودي راه صلحت لك وصدقت you do it more and more and more بعد توالف خلاص تعرف بالك once you do the work and you believe تجيك سي نورمال لاتر هيومان هكذا يا خو شغل نخافوا ذي انون نخافوا عفسه اللي ما على بالناش يصرى منها صح باسكو الكور هيومان الحاجه ماشي الكور هيومان نقولوا لو سيرفو هيومان البريوريتي الاولى تاعو سي لا سورفي ويقعد عايش لو ماكس لو بلو لونطون بوسيبل الوغ لوجيكمون كي دير عفسه ماهيش باين الاوتكم تاعها اللي كاباب تحطك في ان ريسك الكور تاعك لي زانستان تاعك يقول لك ما ديرهاش طيب من بعد نتايا على بالك كنت تيزولي كاع لي زيموسيون تاعك على بالك بلي العفسه هذيك راح تفيدك الوغ واش دير تماك اون كيلكو سورت مالغي راك خايف ولازم تكون خايف وسي بيان كيما راك اكسايتد سكيرد كاع لي زيموسيون كيف ما يصدم ما تلقى باللي تا بيان في من بالك ما خرجتش كيما كنت حاب ملي تعلمت عفسه تعلمت عفسه جديده كي تخرج ماشي كيما راك حاب ماشي معناتها ماش تخرج مليحه كافا تخرج خير من واش كنت حاب خير من واش كنت تيماجيني that's also you should put that into consideration سيكو مين داك كيما تصدقلكش عفسه فوالا وماشي مين داك اتس most of the time اللي صرات لي انا كيما تصدقش عفسه تجيك ما خير like pretty much وما جاتكش تماك وقت تقول باللي اوكي ماشي ما بان والو كاباباك تعلمت اون لوسون اللي من بعد على 6 شهور راح تخليك تبدا عفسه اخرى اللي خير من واش راح دير من قبل فوالا تسمى المهم دائما دونت جيف اب وستي ترو تو يور سيلف على بالك زعما على بالك حاب دير عفسه دائما بقى فايت فور ات شغل ما تابوندونيش هذاك فاسيلمون فوالا وماشي لازم اكسكيوز مي قطعتك ماشي لازم طريق واحده باش تلحق اللي راك حاب فوكس اون ذا اند جول ماشي لازم هنا ولا هاد لا كولور ولا هاد بلاصه ولا هاد بنادم ولا هاد العفسه ولا هاد لوتي اللي تلحقك الجول اذا كاين اوتي واحد اخر يلحقك الجول تاعك يوز ذا اذر وان فيها خير شايف ما تربطش روحك بالسيف لازم هكذا ولا ما كاش اكزاكتومون والبوفوار تاع البوزيتيفيتي يديك بعيد بلا ما تفيق واحد كيكون اوبتيميست وبوزيتيف بوزيتيف ما يخدم كما قال لك ما هذيك لوتي بالك هو كان دار في بالو باللي هذيك الطريقه راح توصلوا ما هذيك لا بوزيتيفيتي تاعو هذيك النيه تاعو هذيك راح تخليه بالك يدي الطريق اللي هي اللي توالمو يتسمى راح تبعدوا من هذيك الطريق يتسمى كابابل كان يفشل في هذيك الطريقه هذيك والاخر يقول بلي فشل مي هو نو هذيك اللي لا بون انرجي تاعو يداتو طريق خير يتسمى توجور شغل ستي بوزيتيف وتقعد تشو تو يور سيلف ما بانتش هكذاك لا كمل معليش كمل كاين ما خير توجور ما خير هكذا مي سا با دير باللي درت عفسه ما نجحتش تعاود دير لا ميم شوز ما نجحتش هذيك شويه جايحه هذيك هي راح تفيق لها مع الوقت راح تفيق لها شغل ماشي ما تدغش عفسه تقول سي بون ماشي ليا مي من داك شغل تحس لها في قلبك تقول بالك هاد العفسه ماشي مليحه فوالا اتس نوت جيفين اب كاين ديفيرونس بين يو جيف اب وكاين ديفيرونس بين يو ريلايز تفيق بلي ماشي هكذا لازم ندير عفسه اخرى شغل ميبي اي شود تراي سامثينغ ايلس راك شايف ذير از ا ديفرنس اللي حتعلمها مع الوقت انت دوكا دونت جيف اب دوش تقدر بعد تبان فوالا هذه دونت keep going so I think we talked about everything باش ما نطولوش عليكم هذا هو the first episode this is the first episode bon like 43 minutes ish that was good average هذا هو ما بودكاست so we good j'espère peu importe اذا كنتم تشوفونا في يوتيوب ولا كنتم تسمعوا فينا in any platform j'espère البودكاست هذا عجبكم and again don't forget to like the video bon باش نفهموا اذا عجبك الفيديو دير جيم ما عجبكش ما تديش ما ما ندومونديوش عفسه واحده اخرى اذا تعرف بليك واحد صاحبك ولا فاميلتك ولا صاحبتك ولا whatever راجلك مرتك براسك ولا اختك كاباب تستفاد من البودكاست هذا بارطاجيه معاها لا تمسميس فوالا خوك whoever جداتك anyone جدك عنده الفيديو ما كريتي اللي جات تعرف باللي هذا البودكاست كابابل يعاونوا ابعث له هذا البودكاست ما شغل we do not ask for more another thing is that قولوا لنا رايكم again اعطونا رايكم في البودكاست اعطونا واش نقدروا نسقموا في البودكاست ولا any ideas عندكم third اعطونا questions ask us questions
ودوكا اللي نديروها في our انستغرامز نديروها تماك question box مع الوقت شو حطونا كاع questions اللي حابينهم Okay. Yeah. This is ولا in a post ولا we don't know. Yeah. المهم تبان مع الوقت المهم get your questions ready ورموا هنا وكما قال لكم عبد الرحمن قولنا واش راكم حابين تشوفوا واش كابابل نديروا خير ولا واش ما عجبكمش معليش give us feedback. هذه هي. Just give us feedback. That's all. So take care. حتى next episode إن شاء الله. Peace. Bon. دوكا